السلام عليكم خوتي احبابي النسيم، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة. وصفة جديدة بالنسبة للناس اللي الشخير. خويا وما أدراك ما الشخير. اللي عندها راجلها يشخر حداها، واللي عنده مرتو تشخر حداه، واللي عنده الدراري يشخروا. راني جبت لكم الوصفة هذه وجد مهمة، وتبعوني مليح مليح. شي نقول؟ تبعوني مليح. كنتمنى تبارطاجيو بزاف ديال الناس، الله يحسن العوان في امس الحاجه لهاد النوعيه ديال الوصفات. ما تنساوش راه الدال على الخير كفاعله. صليوا على رسول الله وكملوا حتى الاخر. شوف خويا، شوف يا اختي، جيبي حباليم، حباليم قارص، قطعيها طراف طراف، بيها بعلبها وبيها بقشورها. قطعيها مليح مليح، ديريها في كاسرونه ولا سوبيره خلي ديرها في سوبيره. ديري هذيك الحبه تاع الليم اللي قطعتيها. جيبي حبه زروديه جزر، ربيها مليح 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 مليح، زيديها لهذاك الليم. وجيبي طرف تاع زنجبيل 30 غرام هكا، ولا رابيه مليح مليح، رابيه وزيديه مع الزروديه وزيديه مع الليم. جيبي 3 عيدان ولا 4 تاع قرنفل، زيديهم مع هذه. شاد تزيدي له، زيدي لها لتر ماء، خليها تغلي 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 لمدة 15 دقيقة. تغلي مليح، تطلق كاع لي زيفي تاعها، حاجه ما تخليهاش. ها قضيه تاع شخير اخويا، قضيه تاع شخير. شخير من يطير لك النعاس على بالك تولي ما تفهمش. المهم 15 دقيقه بعد اللي اغلات مليح مليح، جيبي صفايه وصفيها هذاك الليطره كاع تاع الماء هذيك. تولي قبل ما ترقد في الليل ولا ترقدي في الليل، ضربي 3 مغارف، 3 مغارف كبار. اسئله فيها الى صغار ولا كبار. انا نقول لك بلي كبار، مغارف كبار، 3 مغارف كبار، ضربهم غايه. خدش علاه لقش خير تكمل معاه. هذه قبل ما ترقد اضرب هذوك المغارف. شوف السمانه ما تلحقش عليك السمانه، غادي تولي تقول داروا لها سيلونسيو. الله يشافي كل واحد، وربي يحفظكم وربي يستركم وبارك الله فيكم. خاوتي اللي مشي ابوني مع محمد علي، زيد انشروا لنا وبارطاجوا لنا هذا الفيديو هذا، واكسبلور كثروا لنا الاكسبلور، والدعم خاوتي. الدعم ما كنتش قاعد تدعموني والو، راك مخليني غير هاك. الله يفتح لكم وربي يستركم وربي يحفظكم والسلام. جميع الوصفات اللي كنبارطاجيو في الصفحه هي وصفات طبيعيه موثوقه مضمونه. الا كنتي مريض ولا عندك شي مشكل ضروري تستشر مع الطبيب ديالك، لاننا حنا ماشي دكاتره، غير هو حنا اخصائيين في المجال ديال الوصفات الطبيعيه. كنحاولوا ما امكن نجيبوا لكم وصفات غير مكلفه، وصفات عباره عن خضروات او فواكه او اعشاب اللي ورثناها من الاجداد ديالنا. كنتمنى تبارطاجيو، كيف كنتمنى تخليو شي تعليق زوين. صليو على رسول الله. نتلاقاو في وصفه جديده، واللي عنده شي مشكل معين يكتبوا لنا في التعليق، نحاولوا نجيبوا ليه الوصفه اللي غادي تناسبه بجهد مولانا الكريم. نتلاقاو في فيديو جديد. شكرا لكم، السلام عليكم.